يا الله، عجيبين بعض الناس. إيش اللي عم بيصير؟ ليش الغالبية الساحقة من الناس دائما بينظروا للجانب الفارغ من الكأس؟ دائما بيتذمروا على أحوالهم وإنه وضعهم صعب جدا ويمكن ما في حدا في الدنيا عنده مصايب قدهم. ولو ركزت شوي على أحوالهم لوجدت إنه أحوالهم يمكن تكون أحسن من ملايين الناس في الدنيا. ليش ما نطلع من هالقمقم البئيس اللي إحنا وضعنا حالنا فيه وقررنا لأنفسنا النكد وبتقصد، مع إنه الوضع في الواقع غير هيك تماما؟ إيش رأيكم نطير في جولة سريعة نحاول إن نشوف الموضوع من زاوية مختلفة؟ شوف حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم إيش بيقول: لا تنظر إلى من هو فوقك ولكن انظر إلى من هو دونك لئلا تزدري نعمة ربك عليك. يعني في شؤون الدنيا لا تظلك تنظر للي فوقك، لأنه المحصلة إنك والعياذ بالله راح تحتقر نعم ربنا عليك وتشوفها وكأنها ولا شيء. يعني بدل ما تطلع على سبيل المثال على اللي عنده فيلا وتتحسر لأنك لسه مستأجر الشقة، اطلع على اللي ساكن بخيمة. بدل ما تطلع على اللي راكب سيارة موديل السنة وفخمة جدا وتتحسر لأنك ما عندك إلا هالفوكس اللي مطوقعة موديل السبعينات، اطلع على اللي ما عنده سيارة أصلا. بدل ما تطلع فقط على جارك وعماراته وسياراته وانت ما عندك لا عمارات ولا سيارات، بس نسيت انك عندك اولاد زي القمر ما شاء الله ترفع راسك فيهم، بينما جارك ما عنده أولاد أصلا. بتذكر هنا المثل الصيني الشهير اللي بيقول: كنت أشكو اللا حذاء عندي حتى رأيت من هو بلا قدمين. والحكمة الصينية الأخرى واللي بتقول: لو أننا جمعنا مصائب الناس ووضعناها في سلة ثم خيرنا كل شخص أن يختار لنفسه مصيبة ما اختار كل منا إلا مصيبته. يعني هذا معنى اللي بنقوله بالعامية: اللي بيشوف مصايب الناس بتهون عليه مصيبته. والقصة الرائعة اللي ذكرها أحد الدعاة المصريين عن صديقه الملياردير اللي كان ماشي بسيارته المرسيدس الفاخرة في أحد شوارع القاهرة، وهذا الملياردير من أهل الخير والصلاح، لكنه ابتلي بأنه هو وزوجته ما بيجيبوا أولاد سبحان الله، مصابان بالعقم، وكان أيضا مصاب بأمراض عديدة، بيتناول العديد من الأدوية وممنوع من العديد من المأكولات سبحان الله. يعني الله يكون بعونهم. مر بجانب رجلين من البسطاء الجالسين على الشارع. واحد من الرجلين بيقول: أيوة يا عم، أيوة يا عم، دي الناس العايشة، أيوة يا عم. فوقف ورجع له. أما الراجل البسيط خاف فقال له: ما تخافش يا عم. أم قرب منه وقال له: يا ابني أنت بتاكل؟ قال له: أيوة باكل. قال له: بتاكل فول وطعمية؟ قال له: الله، هو احنا لنا غيرها؟ قال له: أنا ما أقدرش أكل لا فول ولا طعمية. قال له: عندك عيال؟ قال له: أيوة. قال له: عندك كم؟ قال له: عندي 4. قال له: صحتهم إزاي؟ قال له: الله، زي البومب. عبارة مصرية تعني كويس جدا جدا. قال له: أنا ما عنديش عيال. قال له: تاخد ثروتي، يعني ثروتي كلها وتديني واحد من عيالك؟ قال له وهو منرفز: امشي يا عم، امشي امشي عني، ولا حدك ضفر اصبع واحد منهم. انتهت القصة. فمين الناس العايشة؟ فهمنا مع بعض إيش معنى كلام حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم: لئلا تزدري نعمة ربك عليك. يا ريت تكون الرسالة وصلت وكلنا مع بعض نحسبها صح.